هادي la place تاع Félix Lambert منا. لهنا رانا مع المغارب لهنا ونشوفوا fin travail تاع les commerçants لهنا الحوانت واحد. قداه الهندي قداه؟ فين اخوي؟ فين؟ والله سكر بس اخوي. تحب تقول حاجة؟ نصوروا برك على نصوروا على عنابه، quartier تاع عنابه. تحب تبانه؟ ها؟ قدا الكعبة قداه؟ فين بركة؟ السكر بس. هي ب 2000 وكي نقصها ب 2000. كيف كيف؟ اه. هذيك عباده. اسمع بعد القشور هذاك طيشو هذا ما تخليهش لتحت. علاش؟ شو الدنيا لهنا شا نفس صوروا شاونا تاع les commerçants هذا. شاونا centre-ville اسبوبالا شاو يخسر sac تاع 1000 فرنك على بالك. من جات هذه؟ شو الزيق ولا هنا شو؟ انا normalement ال mairie يشوف هذه ما يشوفهاش هذه ولا غير عقب ال parking برك خلص ال parking. Normalement يعملوا كيما هكا كيما هذا شوف ها هو ال marché لهنا. Normalement يعملوا كل واحد يعمل وحده تاعو ها poubelle كيما هذه يحطها قدام الحانوت. السلام عليكم. هاي لطف قريب بالمغرب هاي 7 كملوا les commerçants دخلوا دراهم. ها هو الهندي والمسمن عندي ها. هذا restaurant ما يفضلش هذا انفود هذا. السلام عليكم. نسقسيك من جيت poubelle هادي برك حبيت نعرف انا poubelle هادي. شي جيران كلنا. تحب تقول حاجة تهدر نصور. اهدر صوتك برك هاي. او طيش الهندي. جيران هذوما كل طال bloc. جيران كل طال bloc يطيشوا لهنا. رخيص يدخلوا. اها. اروح نعت لك في ال bloc. نعت لي اروح. هذا هو جاب الهندي درك طيشو ها. شوف شوف هاو الهندي شوف. واش كاين داخل؟ واش شكون يتواياها شكون؟ تجي مراة زوج مرة في السمانه تجي. اها واش كاين؟ شوف منها ارواح. هاي واش كاين داخل؟ ولا مول في طيشوا لهنا؟ تشوف الزبله شتي يطلوا تاع الجيران يطيشوا من الفوق. شتي ارواح شتي يطلوا منا. يطلوا من الفوق. يطيش من والدروج راح يطيح هو. شوف هنا مس البالوطاج هذا عندك حالك. ثم يطلعوا كيما هكا الجيران مالا هكذا. اطلع اطلع جد اطلع اطلع جرب. ثم في الظلمة وما كانش الضوء. شوف حرك شوية بركي باش يتحرك. حكى مع شعره. هيا برك c'est bon c'est bon. انا ما كاين لا تهيئة لا كيما يقولوا لا. انا هاك تشوف هذوما les magasins تاع منا هذا تاع منا هذا تاع ال magasin تاع منا. حاج السلام عليكم. السلام. هذا مني قاعد يجي هذا بيناتنا. هذا من عند ال restaurant. الحانوت تاع ال restaurant. القراعي. كاين حنا كاين وحنا احنا من 60 سنة هنا لهنا. 60 سنة نطيشوها لهنا. زبون. ما عندناش من هنا نجيو بالعشيه نجيو نطيشوها لهنا يجيو هما يهزوا. المسطور هذاك. تاع مش تاع ال restaurant هذا. تاع ال restaurant دوك تشوف شي يخرجوا سيدك. يخرج لهنا؟ لا يخرج. ال restaurant يخرج في الليل. قبل ندخلك تشوف ندخل. يا وكل ما نخرجوا في الليل وكل في الليل. طب تقول حاجة واش يخص انا في قلب عنابه. انا بينا يجيبوا لنا وحده هذيك تاع حب تبان هذاك تاع normal. لا ما نهضرش. معليش هو باش يوصل ال message احنا مش سمعت. يجيبوا لنا الوحيد نحطوا فيهم الزبدة وما تقعدش معاك. تسمى شكون اللي يجيب لك les bennes؟ شكون يجيبهم؟ الشعب ولا الدولة؟ ما على باليش انا. شوف شكون يجيبهم؟ بلديه اللي يجيبهم. ماشي البلدية. الشعب يطيش في الطريق. حتى هذوما هكا الزرق. هاك شوف هذا شوف من هي la poubelle. شفت شوف من هي. احنا صبدر 60 سنة هنا في l'arrêt بيجو. في العشية كل ليل نجيو نطيشوا لهنا ال sachets تاعنا نقتلوهم. كيفاش كانت بكري فهمني les années 70 كيما هكا من خلقت الدنيا كيما هكا بيجو كيما هكا. ما كانش les conteneurs ثم les bennes. ما كان حتى شيء من بكري. ما كانش من بكري. كيفاش طيشوا؟ بعد يجيو حاشاك الواحد كاميون يهز ويروح كيما هكا. انا نشفى بكري الوقت على 8 par exemple تجي الكاميون الناس تخرج الباد نتاعها من الديار ما يحطوش لهنا. انتم لهنا ما على باليش ثم الامير عبد القادر. لا عملنا كامل لهنا. من بكري صافي من بكري كيما هكا. انا ما كنتش نشوف الحاجة 90 سنة قلت لي ما على باليش انا. شكون؟ كيما هكا ولا ما تبانش. حبه تاع جيرانها كيما دركا sachet صغيرة ودركا شوف الناس كلها على الطيش. هاو المشكل كيما هذا قلت لك يوم بعد تشوف واش يخرج خير. وحاجه برك الحاجة انا les caniveaux اللي خدموهم لهنا كتشوف. انا قلت لك الماء يركح وكي تصب النوت كتشوف. ام خدموه projet جديد هذا. هاو الماء يقعد لهنا. هاو روح قولها شوف اللي خدم هذا هو المشكل. هاو دوكا هو طيش الهندي هذا. ها خونا الهندي قلت لك هذه الكرز من بعد كي يروحوا يجيو كلش يطيشوا لهنا. تسمى مش الحوانت هذا، حتى الحوانت هذا ها باين. وفين الحوانت؟ حتى الحوانت هذا ها الساشيات. تحب تقول حاجة برك normal. هيا يقول ولاد عنابه يشوفوك يقولوا حاجة توصل message يقول لهم على الخدمة. نتمنى يجيبوا لنا وحيد les conteneurs. Les conteneurs ممكن نحطوا فيهم حتى تقعد لهنا حتى ساعة يجيو stationnement ما يقاروش ما يلقاوش الناس باردة. والله يا ودي l'arrêt بيجو راح ما بقاش. الامير عبد القادر هي عيطوا لها. الامير عبد القادر انت بن شعبان؟ لا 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 أنا juste هكا برك. انا كيما انا كي انت انا juste نصور. اي واحد يقدر يصورها انا صورتها، قادر يصورها واحد اخر صورتها انا. mais هاك تشوف ها la preuve اخويا. l'arrêt بيجو كيما قلت غدوه الوحيدة ممكن غدوه يصرونا حنا. وشي هذوك الوحيد راحوا داوهم ال marché. في ال marché. ال marché ما يكفيوش ال marché وحنا شوف جيران مني وجيران مني. شوف ساشيات مني صافي ديدي يسكنوا مني وكانوا يسكنوا من هنا. سقسيت نهضر مع الحال في الساعة قلت له كيفاش طيش برك ال poubelle تاعك حبيت نشوف انا. وراح او عنده هو les sacs تاعو هنا. وين المسؤول هنا؟ وين هنا؟ المسؤول تاع الحانوت هذا وين؟ على الاقل هنا عنده endroit تاع يدير حاجة ولا ما جاش. Normalement يعملوا des bennes des conteneurs chaque magasin. وثم السكان او نعت لي دوكا الطقس الداخل قال لي يطيشوا وين دروج شتي دروج هكا راهو في الخطر على بالك. خاطي عندنا هاي تاعنا من هنا le 25 numéro. السلام عليكم. نسقسيك برك نعمل واحد الفيديو برك على النظافة لهنا. ديك la poubelle ما تقوليش تاعي ولا تاعك. وين تحطوها انتم la poubelle؟ نحطوها على 7:30 تما. تحطوها على 7:30 لهنا؟ قالوا لنا على 7:30. وين تحطوها لبرا تما؟ قالوا لنا تما. شكون اللي قالوا لكم؟ تاع البلدية بعد، تاع الكاميون بعد. تاع الكاميون تحطوهم لهنا. Normalement des bennes باك يكون بلاصتيك صافي هما اللي قالوا لكم. خدمة البلدية يا اخي. انا كون يخليوني انا. انا كون يخليوني نشراها بصواردي. ولا ما خلاوكش؟ قال لك لا. Non نخاف اني نجيبها يجي يقول لك هزوا شكون اللي قال لك حطها. لا حتى انا هاو الاخر عامل هاو اللي هي عامل. لا وعامل la benne تاعو هذيك. كراها البلاصة، تسمى اصلا البلاصة كراها. ايه mais la benne تاعو la benne. هي تاعو بصح البلاصة كراها هو. اسمع. اسمح لي، هم قالوا انت قلت لهم نشراها ولا؟ Non، ما هدرتش. ما هدرتش. قال لك حط في الارض هما تاع البلدية. Parce que باش نهضروا نحطوا نقط فوق الحروف، انا باش نفهموا البلدية واش قالوا لكم انتم. قالوا لنا عندكم من 7 ل9. وين تحطوا في الطريق؟ وين محطوطة ال poubelle تسمى هذه من هو من جهة احنا وهي محطوطة. صافي المنظر تاعها هم ثم طيشوا في الطريق. بعد تجي البلدية. انا المنظر تاعها، انا المنظر برك ما عجبنيش واحد المنظر الصباح. معدي لهي شتي وين جورج. انا شوف هاك تشوف. عديت من تما نلقى في واحد البانه في التروطوار مزنزره ومكسره وخامجه ومكسره وفيها الراحة. صدقني مش ها بلاصة تاع centre ville، مش ها منظر تاع centre. انا في قلب عنابه بالك كي واحد يجي visiter هكا ويشوفها كيما هكا انت على 7 7:30 تجي طيش ال poubelle تاعك، est-ce que تولي اكوامن من بعد. يا اخي مع بالهم بلديه تعلم الشيء هذا كامل. مثلا دقيقة برك اسمح لي. اسمع اخي، OK ال message تاعك وصل خويا، يعطيك الصحة. صحة. راكم سمعتوا اخويا. ها لهنا البلدية قالت لهم طيشوا في الطريق، ولا حيطيشوا من بعد، يطيشوا وين؟ على باليش شنو يطيشوا هم. سمعت رئيس البلدية تحب تخدم، مش خدمة هذه. تفضل على ال parking بركة. شوف. يلا يلا يلا. كيما درت انا. تلقى مكسرة هذه باش يخدمها. شوف. شو السينما هذا؟ شو ال variété؟ شو هذا السينما ال variété كاش ولا؟ قال لك حطوا الطابلو هذا قريب عام 5 سنين من يحطوه هذا، ما تهلكش خلاص. شوف les poubelles هنا، شوف تاع القراعي. عندك اخدم ب les gants خير. نعم. تهزوا القراعي كيما هكا، ما تفرقوش برك الزبله في الارض برك. السلام عليكم. نصوروا في ال poubelle برك. ما تصورش خير، ما تخافش. على الحالة كيما هكا، تسمى ديما كيما هكا. كاينه الوحدة وداوها. واش داو؟ سرقوها هذه داوها. وين داوها؟ داوها. خلو غير هذه بركة. كانوا 3. ثم الناس طيش في الطريق مالا. هنا تشوف في الارض هنا. سقسيت على بالي، سقسيت تاع الحانوت قال لك قالوا لهم entre 7 و 7:30، بين 7 و 7:30. هاو جاي طيش. سقسي واش قال لكم تاع البلدية انتم؟ تاع البلدية ما قال لنا حتى شيء. من طيشوا على مسيره هذه la poubelle، هذه هي la poubelle في الطريق. راك تشوف رئيس البلدية نهار كامل ترجع على ال parking، وشوف الخدمة تاعك، شوف la benne، شوف قدامها، شوف راك تشوفوا مش قادر تحط des conteneurs جدد هكا، ما عندكش دراهم يا اخي. عنابه كلها جبتها parking، هذه كلها تخلص لهنا parking parking parking. نقول لك حاجة الميرة ماذا بك لكن تقدر حتى quartier ك يقلبوا parking وين تسكن انت، هكذا خير. Je pense تعمل bonne affaire، تعمل لهم كاميرا تما وتخلص عليهم. كي عاد كيلو هاك parking parking، هاك تشوف parking. ها وين قال يقول لك parking، ما قدرتيش تعمل poubelle تعيط على ال PIC تضرب الطابله معاهم تقول لهم جيبوا لنا des conteneurs جدد. كاينه شركة في البرج على بالك، شوف هاك راح تخدمها طريق هذيا. Je pense je sais pas من مديتاها ال projet هذا لصحابك ولا ça dépend، نشوفوا الخدمة تاعو من بعد. شوف كما يقولوا وصل القطرة التي أفضت الكأس. شوف لهنا، شوف في poubelles في الديار عباد ربي. شوف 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 هذه وقتها، هذه الحاجة قاعد تشوف هي داخله في نص الديار poubelle ات. شوف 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 فوضاوي خلاص يا شوف يبيعوا نصب لهنا، عادوا يحطوا نصب حاشاك البول هنا. يفيقوا les Français اللي بناو هال bâtiment يبكيو حفنا دموع. شوف poubelle في الطريق، شوف نصب لهنا poubelle قدام في ال bâtiment هذه لقيتوها عباد ربي. كاين هنايا les كيما يقولوا حنا les avocats، حكايات دولة. شوف شوف poubelle poubelle هذه هي اختقع هذه والله، هي خلاص نصورها كيما داخله في bâtiment. ها photo profil. شوف شنو وصلنا خويا؟ قال لهم طيشوا لبرا خويا. كاينه شوف الميلا كنت تسمع ال message، كاينه شركة في البرج، في البرج تخدم les conteneurs تاع البلاستيك هذوما تاع ال poubelle حاشاك. contacter هم، تحب نبعث لك ال numéro téléphone تاعهم ولا le site تاعهم. في البرج يخدموا des conteneurs professionnels. شوف لهنا هذه عنابه. ها تروح للبيرو، شوف لهنا الحوان، شوف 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 conteneur وين تطلع تاع ال transport تاع سيريدي. شوف شوفوا لهنا. المغرب برك هذا هو الواقع، ولا تحبوا المواقع هذا هو الواقع. c'est bon ولي المغرب ربي رحمته. مسجد مسجد هذا. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.